أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه. سبحان الله ما شاء الله. أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. سبحان الله ما شاء الله. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله لا قوة إلا والله غالب على أمره والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ما شاء الله. ما شاء ما الله. شاء الله. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه
قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه